بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على النبي المختار محمد صلى الله عليه وسلم وعلى صحابته الكرام الخلفاء الراشدين الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي والصحابة أجمعين. إن الحمد لله، وحمدا كثيرا مباركا أن نلتقي للمرة الثانية بفضيلة الشيخ الإمام الداعية إلى الله والأستاذ مصطفى حسن. أهلا بك حبيبنا، ونحبك في الله أولا، وفي هذه القناة المباركة قناة السلام. أهلا بك يا أستاذ أحمد مرة أخرى، وأهلا بالسادة المشاهدين، وأنا كذلك أحبكم في الله وأحبك الله الذي أحببتنا فيه. أسأل الله بارك سبحانه وتعالى أن يجعل هذا اللقاء لقاء خير وبركة، وأن يجمعنا الله سبحانه وتعالى بكم دائما على الخير وعلى طاعته، إنه سبحانه الله وتعالى ولي ذلك. بإذن الله، وعلى سرور موضوع إن شاء الله. سماحة الشيخ، عيدت معنا عيدا مباركا وبارك الله فيك، وتواعدنا وها نحن لم نخلف الوعد بحمده تعالى أن نلتقي في القراءات. سيد الكريم، القراءات هل هو علم أم فقه في المصطلح الإسلامي؟ هل نستطيع أن نقول علم القراءات ولا فقه القراءات في القرآن الكريم؟ نعم، هو اسمه علم القراءات، يعني هو العلماء اتفقوا على أنه علم القراءات في القرآن الكريم يعني. نعم. هو الفقه دائما يرتبط بالأحكام الشرعية. مهم. أما العلم هو كل ما يتعلق برفع الجهالة عن مسألة معينة من مسائل الدين، النظرية وليست التطبيقية. العلم التطبيقي هو علم الفقه. أما العلم النظري ف- فهو علم، وهو يعني ويسمى العلم أيضا على الفقه علم الفقه وعلم يعني. لكن علم القراءات أو القراءات يطلق عليها علم القراءات. للدارس الذي يحب أن يتعلم القراءات يسمى هذا بعلم القراءات. نعم. جميل، نفعل الله بكم شيخنا. طيب، بارك الله فيك. نزل القرآن بلسان عربي مبين، صدق الله العظيم. يعني لسان الذي يلحدون إليه أعجمي، وهذا لسان عربي مبين، والقرآن نزل بكلام عربي فصيح. نعم. آه، هل وضعتونا في السياق التاريخي لنزول القرآن الكريم أولا؟ يعني بأي رواية نزل، وكيف جاءت هذه القراءات والروايات العشرة، وهنالك من يقول السبعة، ولكن المتفق عليه 10 قراءات. نعم. فنذهب إلى التاريخ. فضيلة الشيخ مصطفى حسن، إمام وخطيب مسجد دار السلام في ولاية فيكتوريا هنا في مدينة ملبورن، تفضل سماحة. هو لو احنا تحدثنا عن التاريخ، لو أردنا أن نتحدث عن تاريخ القراءات، فصراحة يعني ليس هناك يعني ما يسمى بتاريخ القراءات، لأنه القرآن الكريم بما فيه من قراءات وروايات مختلفة ليس فيه اجتهاد لبشر، إنما هو منزل من عند الله سبحانه وتعالى. وهناك أحاديث صحيحة واردة عن النبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. فتاريخ القرآن الكريم هو، أو تاريخ القراءات هو تاريخ القرآن الكريم، ونزول القراءات هو مع نزول القرآن الكريم. فلم يكن هناك يعني مثلا ما نزل القرآن الكريم برواية حفص وبعدين النبي صلى الله عليه وسلم أو من جاء من بعده مثلا تحدث عن يعني كيفية القراءات أو الإقراء بغير قراءة أو كذا. لا، هو نزل يعني في الحديث الذي ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم، صلى الله يعني عليه وأنا وسلم. أذكره بمعناه يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: عرض علي جبريل القرآن فاستزدته، يعني يعني طلبت منه الزيادة أن ينزل بحرف آخر. قال فزادني فقال: اقرأ القرآن بحرفين. ثم نزل علي فقلت فاستزدته فزادني فقال: اقرأ بثلاثة أحرف. ثم نزل، فلما نزل استزدته فقال: يا محمد اقرأ القرآن بسبعة أحرف. ثم قال له أن الله سبحانه وتعالى يقول لك بكل زيادة دعوة. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم اغفر لأمتي، اللهم اغفر لأمتي. ثم ترك الثالثة، يقول صلى الله عليه وسلم: ثم تركت الثالثة ليوم تأتيني فيه الخلائق وإبراهيم عليه السلام
يأتيني، يعني وهو يقصد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة حينما يأتيه صلى الله عليه وسلم بالشفاعة. فادخر المرة الثالثة، لأن سيدنا جبريل قال له: في كل مرة استزدت فيها لك بها دعوة مستجابة من الله سبحانه وتعالى. فالنبي صلى الله عليه وسلم دعا دعوتين، الله قال: اللهم اغفر لأمتي، اللهم اغفر لأمتي، ثم ترك الثالثة صلى الله عليه وسلم ليوم القيامة. ادخر هذا الدعاء المستجاب ليوم القيامة كما ذكر صلى الله عليه وسلم، حتى ذكر سيدنا إبراهيم قال: وإبراهيم عليه السلام يأتيني. فهو نزل القرآن بسبعة أحرف. يعني إن شاء الله بنتكلم عن الأحرف السبعة إن شاء الله حينما يعني يوجه السؤال. تفضل. جميل جدا، بارك الله فيك شيخنا الفاضل. هذه هي الحلقة مع اللغة العربية في قناة سلام الإعلامية المباركة، وهي الحلقة رقم 228 بحمده تعالى. لماذا نتحدث في القراءات والقرآن الكريم؟ لأن اللغة العربية مصدره هو القرآن الكريم كما تعلم عزيز المشاهد وعزيزتي المشاهدة. طيب شيخنا الفاضل، أنت كما أشرت لنا في الحلقة السابقة، قرأت على أي رواية في حفظك للقرآن الكريم أولا؟ برواية حفص، نحن أهل مصر حفص، نعم، نقرأ عن عاصم. نحفظ برواية حفص عن عاصم. نعم. وكذلك نحن الإريتريين في الغالب يعني. نعم. نعم. طيب، متى عرفت أن هنالك قراءات أخرى غير حفص، وأنت دايرين نمشي معك تفتقك في علم هو القراءة؟ الفرق بين المعرفة والبداية. طبعا هناك فرق، يعني معرفة القراءات. متى عرفنا أن هناك قراءات؟ الحمد لله كان منذ الصغر. تعرف احنا يعني أهل مصر يعني نسمع المشايخ وأهل قراءة، مهم. ومصر تشتهر بالقراء. الله بارك. من الرعيل الأول الشيخ محمد رفعت رحمة الله عليه، مرورا بالشيخ يعني مصطفى محمود علي البنا، الشيخ مصطفى اسماعيل، محمد صديق المنشاوي، الشيخ محمود خليل الحصري، وغيرهم من عظماء القراء المصريين، يعني رضي الله عنهم اجمعين وغفر الله لنا ولهم. آمين. فكنا نسمع طبعا حينما كان يقرأ القرآن، كنا نسمع يعني منذ الصغر، او منذ الصغر يعني، ونحن نسمع بكلمات مختلفة. و يعني فكان الواحد يتعجب وهو صغير، لحد لما طبعا لما احنا تعلمنا بالازهر الشريف، فكنا نسمع ونعرف، وعرفنا بعد ذلك بموضوع القراءات، قراءة القرآن الكريم. حتى عندنا في إذاعة القرآن الكريم كان في تسجيل دائم للشيخ محمود خليل الحصري رحمة الله رحمة عليه. الله عليه، نعم. كان يقرأ بقراءة ورش، ونحن طبعا إذاعة القرآن الكريم المصرية يعني إذاعة ما شاء الله قوية. فكانوا دائما تأتي مقدمة من أحد المختصين بقراءة القرآن الكريم، يشرح فيها ما سيقرأه الشيخ، وما هي الفرشيات والأصول في هذه القراءة. مثلا إذا قرأ من أول سورة الإسراء إلى مثلا، كان دائما بالعادة يقرأ ربع من يعني في كل ليلة تقريبا، أو في الليلة التي يقرأ فيها بقراءة ورش نعم. كانت له ختم يعني في القرآن الكريم. فيأتي مثلا الشيخ أو العالم يقدم، يقول يقرأ الشيخ بقراءة ورش، ففي الكلمة كذا في فرش بأنها تأتي بلفظ مختلف، ويتكلم عن تسهيل الهمزة ومد صلة الميم إذا أتى بعدها همزة وكذا، يعني يشرح قراءة الإمام ورش فيما يتعلق بهذا الربع الذي سيقرأه يعني الشيخ خليل الحصري رحمة الله عليه. فكنا منذ الصغر ونحن نعلم أن هناك قراءات الحمد لله. لكن حتى أكون صادقا، حينما يعني انشغلت أو اشتغلت بالختمة في القراءات العشر بعدما أتيت وحضرت إلى أستراليا هنا. نعم. ما شاء الله. فهي قراءات 10 كلها؟ هذا أمر يحتاج إلى تفصيل يعني. يعني ليتك فصلت لنا، لأنه بارك الله يقول فيك. 7 و10 لكن المتواتر. نعم. نعم. شوف، هو هناك خلط ما بين قول النبي صلى الله عليه وسلم نزل القرآن على 7 أحرف، وبين القراءات. يعني 7 أحرف ليس لها علاقة، يعني ليس هي المقصود، لا أقول ليس لها علاقة، ليس هي المقصود بالقراءات. يعني ليست 7 أحرف أن هذا حرف هذا حرف مثلا الإمام نافع مثلا، وهذا حرف الإمام عاصم، وهذا لا، الأمر ليس كذلك. إنما القراءات العشر هو المقصود بهم الأئمة. في هناك يعني، عشان بس يعني أوضح المسألة، هذه مسألة مهمة جدا.
هناك 10 قراء، 10 رواه، تمام، 10 قراء، ونقول 10 قراء. والقراء يعني هؤلاء هم الأئمة الذين أخذوا القرآن بالسند الصحيح إلى النبي صلى الله عليه وسلم، بسند متصل صحيح. يعني لا يوجد قارئ من القراء العشر لم يأخذ أو ليس عنده سند صحيح متصل بالنبي صلى الله عليه وسلم. هؤلاء تمام. هل هم من الصحابة من التابعين؟ لا، هدول من تابع من التابعين، منهم من التابعين. التابعين ومنهم من تابع التابعين. جميل. ليسوا من الصحابة، إنما هم أخذوا من التابعين ثم من الصحابة، والصحابة أخذوا من النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، والنبي صلى فمثلا الله عليه عندك وسلم. الإمام نافع المدني، والإمام عبد الله بن كثير المكي، وعندك أبو عمرو البصري، وابن عامر من أهل الشام، وعندك الإمام عاصم، وعندك الإمام حمزة رضي الله عنهم جميعا، وعندك الإمام الكسائي، وعندك الإمام خلف البزار. هؤلاء الأربعة مثلا من الكوفة. وعندك بعد ذلك الإمام أبو جعفر وهو أيضا من المدينة. وبعدين عندك الإمام يعقوب الحضرمي وهو من البصرة كذلك. فجل القراء، هذول القراء اسمهم القراء العشر. طيب، هل معنى ذلك أن احنا عندنا 10 قراءات؟ لا، القراء العشر لهم كل قارئ له راويان. فمثلا الإمام نافع المدني عنده الإمام قالون، وعنده ورش. الإمام ابن كثير رضي الله عنه عنده البزي وقنبل. الإمام أبو عمرو عنده الدوري والسوسي. الإمام ابن عامر عنده هشام وابن ذكوان. الإمام حمزة عنده خلف وخلاد. الإمام عاصم عنده شعبة وحفص، وهكذا. فكل إمام من الأئمة العشرة عنده رويان. فلو أنت جمعت هذه تسمى العشر الصغرى، اللي هي من طريق الشاطبية. الإمام الشاطبي رحمة الله عليه في كتابه تكلم عن 10 قراء، عن 7 قراء فقط. يعني وقف عند الإمام الكسائي، بعد كده الإمام خلف البزار وأبو جعفر ويعقوب الحضرمي. تكملة القراء العشر هي من الدرة، أو من الشاطبي، من الدرة. فللإمام الجدري رحمة الله عليه. فهؤلاء القراء كما ذكرنا كل قارئ له رويان، فبيصير عندك 20 قراءة. هذه تسمى القراءات الصغرى، العشر الصغرى. وبعدين من طريق آخر تأخذ رواية من نفس القراء، بتأخذ رواية عن طريق آخر بتسمى العشر القراءات الكبرى. أنا ما أخذت عنها صراحة، يعني أنا أخذت الإجازة بالقراءات بالعشر الصغرى. لكن أوصل العلماء إلى أن هناك 50 قراءة صحيحة متواترة عن النبي صلى الله عليه وسلم. اختلفوا طبعا هم فيها، منهم من قال أنهم 20 قراءة، ومنهم من أوصلها إلى 50 بل و54. لكن من أوصلها إلى 54 قالوا هناك 4 قراءات شاذة. يعني قراءات شاذة يعني مختلف فيها، لم يرد فيها يعني نص صحيح بهذه القراءة. ولذلك يعاب على القارئ الذي يقرأ بها، لأنه في القراءات الصحيحة المتواترة الكفاية بأن يخوض الإنسان في قراءة شاذة. إنما تدرس الشاذة أو تدرس القراءات الشاذة في مصر. عندنا جامعة اسمها تابعة للأزهر الشريف، وهي لها فرع واحد على ما أذكر، يعني حتى أتيت إلى أستراليا كان لها فرع واحد. وكان بعد ذلك معاهد، يعني كانت الناس تدخل في معهد لمدة 8 سنوات، ثم بعد ذلك تلتحق بالجامعة، جامعة الأزهر، كلية القرآن الكريم. وكانت هي في محافظة تسمى محافظة البحيرة. يتخصصون في القراءات العشر الصغرى والكبرى والشاذة، ويتدرسون. فكانوا يقرؤون القراءات الشاذة، يتعلمون القراءات الشاذة حتى يحذروا من الإقراء بها والقراءة بها، ويدركون يعني على كل من يقرأ أو يستخدمها أن يكون لهم علم، يعني لأن العلم بالشيء يعني يجعل الإنسان في حيطة منه، يعني العلم بالحذر يعني. فأنت إذا نظرت إلى حقيقة الأمر، القراءة التي يقرأ بها أو ما يسمى بالقراءات العشر الصغرى هي في الأصل 20 قراءة، 20 رواية، 20 رواية قد تتفق. يعني مثلا نعطيك مثال أخي أحمد. نعم. أنه مثلا سورة الفاتحة، وأنا يعني سبحان الله يعني أرى ذلك من عظيم يعني صنع الله سبحانه وتعالى، أو من عظيم وجمال كلام الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم. نعم. أن سورة الفاتحة هي 7 آيات
كما قال بعض العلماء حينما أنزل الله سبحانه وتعالى يعني أو في حديث عن سيدنا الإمام علي، قال في حديث مطول، فتحدث إلى أحد الصحابة، يعني أنا لا أذكر نص الحديث من بدايته حقيقة، لكن قال: لقد نزل علينا أو نزل فينا قول الله تبارك وتعالى: ولقد أتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. فقال: وما هي؟ قال: سورة الفاتحة. فسيدنا الإمام علي أقر بأن سورة الفاتحة هي 7 آيات. واختلف طبعا العلماء، أنا لا أخوض في سورة الفاتحة الآن، لكن اختلف العلماء ما هي ال7 آيات، هل البسملة آية من الفاتحة أم أن آخر آية منقسمة إلى آيتين وهكذا يعني. لكن سورة الفاتحة 7 آيات، لكن الجميل أن 20 رواية التي تحدثت عنها تجتمع أو تختصر الفاتحة في 7 قراءات مختلفة. 7 قراءات مختلفة فقط. يعني مثلا أهل الكوفيون مثلا يقرؤون بقراءة معينة مثلا في كلمة معينة، فتجتمع تجد أنه في حالة اجتماع القراءات أو حينما تقرأ سورة الفاتحة يكون عندك قراءة صحيحة متواترة 7 طرق لسورة الفاتحة في 10 الصغرى. إنما 10 الكبرى لها كمان وضع آخر. يعني مثلا إذا أعطيتك مثالا، حينما نقول مثلا: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، هذه قراءة يقرأ بها معظم القراء 10 أو القراء 10 مع 20 راوي. يعني هم 30 عندنا في الليستة، عندنا 30 إمام، 10 قراء اللي هم الأساتذة، وبعدين لكل أستاذ له تلميذان أو راويان، فبيصير المجموع ضرب 10 ضرب 2، فبيصير عندك 30 إمام ما بين إمام وراوي. بس هدول ال30 تجتمع فيهم 20 قراءة. فهم يتفقوا، مش لازم يكون اختلاف في كل كلمة في القرآن الكريم، بالعكس في اتفاق في كلمات كثيرة، إنما يكون الاختلاف في بعض الكلمات أو بعض الأصول. عندنا جزئين في القرآن في القراءات، عندنا شيء اسمه الأصول وعندنا شيء اسمه الفرش. الأصول هي القاعدة التي في القرآن الكريم، مثل قاعدة الإدغام الكبير، مثلا قاعدة مد صلة الميم، قاعدة مثلا تسهيل الهمز، هذه اسمها أصول. هي قواعد تسمى أصول. نعم، تسمى في الأصل الأصول. عندنا الفرش هو ما قصد به الكلمة بحدها، أي أن هناك كلمة مثلا اختلفت النطق، يعني ليس لها قاعدة، يعني ما فيش قاعدة تشرح أن هذه الكلمة كلما تأتي في القرآن فهي مختلفة، لا، هي تأتي معينة في سورة معينة أنها تأتي مختلفة. مثلا كقول الله سبحانه وتعالى: فتثبتوا فتبينوا، فهذه ينزل فيها ورش. وهناك كثير من ذلك في القرآن الكريم يعني طبعا الإمام الشاطبي رحمة الله عليه ألف قصيدة كاملة اسمها حرز الأماني في القراءات ال7، ما القراءات ال10، في القراءات ال7 فقط، مكونة من أكثر من 1100 بيت، واخد بالك؟ يقول فيها: بدأت بسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله على الرضا محمد المختار، إلى آخر يعني القصيدة. لكن الإمام الشاطبي رحمة الله عليه ألف ألف قصيدة اسمها حرز الأماني في القراءات العشر، في القراءات ال7 عفوا. وكما ذكرنا يعني فهذا يعني مثلا جزء، يعني دعني أعطيك مثالا على إثبات كمان أنه هذه القراءات كانت موجودة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، أو أنها مش موجودة، يعني أن القرآن نزل على قلب النبي صلى الله عليه وسلم بها. أن سيدنا عمر كان يصلي وراء أحد الصحابة ومذكور اسمه بالحديث، لكن سيدنا عمر سمع من هذا الصحابي وهو يصلي خلفه قراءة غير الذي أقرأه بها النبي صلى الله عليه وسلم. يقول سيدنا عمر أنه يعني تحامل على نفسه في معنى الحديث حتى انتهى من الصلاة، فلما انتهى من الصلاة مسك بتلابيب الرجل لفه إليه، قال: من أقرأك بهذا؟ يعني من الذي أقرأك بهذه القراءة؟ قال: أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فجره إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دعه يا عمر. فقال سيدنا عمر الأول يعني قال: يا رسول الله، إن هذا الرجل، يعني حتى من غيظ سيدنا عمر أنه قال رضي الله عنه، قال: هذا الرجل لم يقل مثلا عبد الله بن قال: هذا الرجل سمعته يقرأ في القرآن الكريم بكذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعه يا عمر، فاقرأ ما قرأت يعني. فقرأ،
ثم قال هكذا علي أنزلت، ثم قال اقرأ يا عمر، فقرأ سيدنا عمر برواية أخرى فقال هكذا علي أنزلت. يا سلام. واخذ بالك؟ نعم. فالحديث له تكملة، إنه سيدنا عمر يعني يقول انه فدار في قلبي يعني الشك كاني في الجاهليه، فضربه النبي صلى الله عليه وسلم على صدره. والحديث يعني طويل، نحن نخوض في الجزئيه التي تتحدث عن اختلاف الروايه في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا في دلاله على جواز القراءه والاقراء بها. والدليل على ذلك يعني انه اقول انه العالم كله باثره يقرأ بقراءة حفص، لكن عندنا يعني كما ذكرت لحضرتك أستاذ أحمد، ونحن يعني نتكلم عن نعم. الجمال القراءات في القرآن العظيم في اللقاء الماضي، في لقاء العيد، فذكرت أنه أهل المغرب العربي يعني بأكمله، أو يعني شمال أفريقيا، أقول عفوا شمال أفريقيا عدا مصر، كلهم يقرؤون بقراءة تخالف قراءة حفص. فعندك ليبيا تقرأ بقراءة قالون عن نافع، والمغرب وتونس وتقريبا الجزائر يقرؤون كلهم، شمال افريقيا يقرؤون بقراءة ورش عن نافع. النافع. فالإمام نافع مشهور في شمال افريقيا، وبعدين باقي العالم يقرؤون بقراءة حفص عن عاصم. نعم. فضيلة نعم. الشيخ مصطفى حسن، جزاكم الله خير. نواصل الحديث في علم القراءات في القرآن الكريم. ذكرتم أن هنالك قراءات شاذة يتعلموها أولو القراءة والشيوخ حتى يكونوا بها على علم. هل بالقراءات ممكن نماذج للقراءات الشاذة جدا؟ نموذج يعني أنا نموذج. أذكر، لأنه طبعا أنا يعني ما درستها، لكن أنا أذكر على سبيل المثال حينما كنا ندرس القراءات العشر ضرب لنا الشيخ يعني بعض الأمثلة منها قول الله تبارك وتعالى لقد جاءكم رسول من أنفسكم. القراءة من القراءات الشاذة تقول لقد جاءكم رسول من أنفسكم مم. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص بالمؤمنين عليكم. رؤوف نعم. رحيم. فبدل ما يقول مثلا من أنفسكم قال من أنفسكم، من النفاسة الشيء أي النفيس. من الشيء الغالي النفيس. الغلاء يعني. نعم. نعم. فهذه قال بعض العلماء أنها قراءة شاذة والله تعالى أعلم، شاذة والله تعالى أعلم. نعم. لكن عندنا في القراءات المتواترة الكثير منها يعني. والآن سبحان الله يعني مع انتشار يعني الإنترنت وتوسع اليوتيوب وغيرها، ترى كثيرا يعني الحمد لله من القراءات والتسجيلات الموجودة حتى في الصلوات. وخصوصا يعني أهل أفريقيا يحبون الشيخ عبد الرشيد صوفي. يا سلام. له وهو السلام ما شاء والتحية. الله يعني صاحب صوت ندي، يا سلام. وما شاء الله له حضور وقبول له يعني. السلام والتحية. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم نسأل عليه الله أن ذلك إن شاء نلتقيه الله، يعني وأن إن شاء يجعلنا الله. وإياه من أهل القرآن العظيم يا رب. هل لكم تواصل فضيلة الشيخ مع والله يعني أستطيع أن الصوفي؟ أقول الوحيد الذي يعني تواصلت معه، وكان هناك لقاء طيب وجلست معه وكان هناك يعني حوار وحديث عن هذه الأمور واستضافة هنا في أستراليا. كان أستاذنا وشيخنا الشيخ أحمد عيسى المعصراوي، وهو ما شاء يعني الله. كان شيخ عموم المقارئ المصرية إلى أن خرج من مصر يعني في الأزمة الأخيرة. وهو رجل برضو من أهل العلم. لكن الشيخ عبد الرشيد الصوفي أنا لم أذهب إلى قطر لأنه يعيش في قطر، وهو لم يأتي إلى أستراليا، فبالتالي ما حظينا إن شاء الله بلقاء المبارك له. تلمنا لكن إن شاء الله بحضرته، وإذا يا وجدنا رب، هاتفه نفيدكم إن شاء الله فضيلة إن الشيخ. شاء الله. الله يجزيك الخير هذا ويبارك الرجل فيك يا نحبه أستاذ. في الله وأنا دائما أتذكر أما يجيب المضطر إذا دعاه، يحكي عن قصة يا رب خارج يا من رب مصر يعني يا رجل رب. ما شاء الله، والله نحب صوته وقراءته ما شاء الله يعني. عبد الرشيد نعم، فضيلة الشيخ عبد الشيخ الرشيد عبد صوفي. الرشيد الصوفي. بارك الله فيه. طيب شيخنا، نتساءل أهمية معرفة هذه القراءات. نعم. القراءة بها شيء مرحلة، لكن تكون في قراءات، هذه القراءات معرفتها أهميتها بالنسبة للمسلم في حياته نعم وفي فقهه وفي علمه، كيف يمكن أن نتحدث عن ذلك؟ طبعا يعني حقيقة القرآن الكريم كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تنقضي عجائبه، يا كما سلام. يقول صلى الله عليه وسلم. يعني كان في حديث طويل تحدث فيه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول
ستكون، رواه سيدنا الإمام علي رضي الله عنه يقول: الله. ستكون فتن كقطع الليل المظلم. يقول سيدنا علي: قلت فما المخرج منها يا رسول الله؟ قال: كتاب الله فيه نبأ من قبلكم وخبر من بعدكم وحكم ما بينكم. هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى العزة في غيره أضله الله، الله. وهو حبل الله المتين وصراطه المستقيم. لا تشبع منه العلماء ولا تمله الأتقياء ولا تنقضي عجائبه. ولا وذكر النبي يصبح صلى عن الله عليه كثرة وسلم، الرد. نعم. نعم، وذكر النبي صلى الله عليه وسلم يعني من بعض صفات القرآن الكريم في هذه المسألة. من جميل القرآن الكريم، يعني إن تكلمنا عن فضائل القراءات باختصاصي، يعني بصفتي أني مختص في علم التفسير نعم. دراسة يعني كما درسناها، أنه علماؤنا من أهل التفسير قالوا أن القرآن أول ما يفسر القرآن بالقرآن، ثم بعد ذلك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم بعد ذلك تأتي الأمور الأخرى مثلا من أقوال الصحابة وغيرها، يعني من الأمور نعم. التي ذكرها العلماء في هذه المسألة. يعني القرآن الكريم يفصل بعضه بعضا في حينما تختلف القراءات. القراءات يعني قد يظن بعض الناس أنها هي عبارة عن أمور قراءات تناقضية يناقض بعضها بعضا. لا، القراءات هي قراءة تفصيلية يشرح بعضها بعضا. واخد بال حضرتك؟ يعني مثلا في بعض كلمات القرآن الكريم، يعني سيدنا الإمام علي يقول: لا يحيط باللغة، يعني باللغة العربية، إلا نبي. اللغة العربية لغة قوية يعني، وأنت يعني ما شاء الله يعني رجل تدري ذلك وتعلم ذلك، بحيث أنك يعني من أهل اللغة ما شاء الله عليك، وتنشغل بهذه القضية. أن اللغة العربية لغة واسعة، ويعني أنا كنت أقرأ في تفسير سورة فاطر، يقول يعني أحد الأئمة والمفسرين يقول: حينما أنزل الله سبحانه وتعالى الحمد لله فاطر السماوات والأرض، يقول: ما كنت أعلم كلمة فاطر حتى اختصمت إلى أعرابيان على بئر، فقال أحدهما: أنا فطرتها، ثم قال الآخر: بل أنا فطرتها. قال: فعلمت أنه فاطر، أي أنه منشئ، أي أنه أنشأها. يعني سبحان الله، في مفردات في القرآن الكريم يصعب على الناس فهمها يعني. فحينما يعني تنزل مفصلة، واحنا ان شاء الله سنشرح يعني من اين اتت موضوع السبعة احرف، وما هي السبعة احرف المقصودة، لانه انا كما ذكرت في اول الامر بعض الناس يعني يختلفون حتى على حقيقة هذه الاحرف، واخد بالك. فانا ارجع واقول ان كلمات القرآن مع اختلاف الروايات كما نزلت من عند الله سبحانه وتعالى قد يشرح أولا بعضها بعضا، وبعد ذلك يعني أهميتها في شرح القرآن الكريم أولا وتفسير القرآن الكريم. الأمر الثاني أنها تشرح بعض المسائل الفقهية، يعني بعض الكلمات مثلا قد تكون فيها إجمال في مسألة، أو مثلا أو يكون فيها عدم إظهار لقوم معينين. يعني في بعض الناس يعني سبحان الله، يعني ترى الأمثلة حتى في زماننا نحن، يعني حتى في هذا الزمان تجد سبحان الله أمثلة كثيرة، يعني على اختلاف، لأنه اختلاف اللهجات بين العرب. يعني في فرق طبعا، يعني حضرتك تعرف أنه في فرق ما بين اللغة واللهجة. صحيح. اللغة العربية، لكن اللهجات مختلفة. فكانت العرب قبائل مختلفة، يعني العرب كانت كثيرا يعني يختلفون في بعض المسائل أو بعض الكلمات، لا يفهمون. بعض القبائل لا تفهم بعض الكلمات من القبائل الأخرى، مش عشان هم عرب أهل فصاحة أنه كانوا يعني يفهمون بعضهم بعضا في بعض الكلام. يعني تخيل مثلا أخي أحمد، أنه أهل مكة في اللغة العربية، يعني الأفلام مثلا تتحدث عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ويحضرون أهل مكة، يحضرونهم بأنه كانوا يتكلموا مثلا يذكرون الهمزة، بس هم كانوا من أهل تسهيل الهمزة. يعني لما كانوا يتكلموا مثلا يقول لك مثلا هذه الأرض، واخد بال حضرتك، ما يقول لك هذه الأرض، ما يذكر كان الهمزة، أهل مكة. فدي مثلا كانت من بعض الأمور، طبعا من أمور التسهيل وهذه القضية من قضايا الأصول كما ذكرنا. لكن يعني هي يشرح القرآن بعضه بعضا، وهي مشهورة ويتحدث بقراءة ورش عن نافع على الأرض. يعني مشهورة تسهيل، يقال تسهيل الهمزة. هو في في أئمة آخرين كمان سهلوا بعض الهمزات
لكن من سهل أكثر من سهل والمشهور بتسهيل الهمز هو الإمام ورش رضي الله عنه. وعندك الإدغام الكبير أو أكثر من اشتهر به الإمام السوسي، حتى يعني الإمام الشاطبي يقول في شرحه. عندنا الشيخ عبد الفتاح القاضي رحمة الله عليه، وهو من أحد كبار المشايخ والمقرئين المصريين، هو من شرح، يعني من أجمل من شرح كتاب أو قصيدة الإمام الشاطبي. يقول الإدغام الكبير، يعني جعل عنوان يقول الإدغام الكبير للسوسي. الإدغام الكبير مثلا مثل في سورة الفاتحة، السوسي يقرأ بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. هكذا يقرأ. والوحيد الذي جعل هذه، أو يعني، وهذه ليست من عنده، إنما هي قرأ بها. أنا كما ذكرت هذه نقطة مهمة، السادة المشاهدين لابد أن ينتبهوا إليها. ما من قارئ من القراء العشر جاء بقراءة من عند نفسه إنه هو يعني هذا طريقي أنا سألتزم به. لا، كلها جاءت قراءة متواترة. ولذلك لما تأخذ الإجازة مثلا باسمك من شيخك أنه أقرأك هذه القراءة عن شيخه عن شيخه عن شيخه عن شيخه، حتى يصل مثلا إلى حفص عن عاصم عن فلان عن فلان، حتى يصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، عن أبي بن كعب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن جبريل عن رب العزة، عن اللوح المحفوظ عن رب العزة سبحانه وتعالى. هكذا السند. فما في مثلا انه وقفت عند ورش انه هو من اقرا هذه القراءه، فلا، هو اخذها من قالون، من نافع، والنافع اخذها من شيخه، وشيخه اخذها من شيخه، ثم اخذها من ابي بن كعب، او اخذها من عبد الله ابن ام مكتوم، حتى ثم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم عن جبريل، ثم عن اللوح المحفوظ، ثم عن رب العزه سبحانه وتعالى. فكلها قراءه متواتره جاءت بالسند الصحيح المتصل الذي ليس فيه شك ولا لبس، وإلا تكون القراءة من القراءات الشاذة كما ذكرنا. بارك الله فيك. تفضل. جزاكم الله خيرا. فضيلة الشيخ، قلت ستذكر من أين أتت هذه الأحرف السبعة، يعني نعم. ليتكم حدثونا عن ذلك ونضرب أمثلة حتى بارك الله يتبين فيك. بارك بالنسبة الله فيك. للمشاهد الكريم. هو صراحة يعني تعرف أنت عن يعني في كل مسألة، حتى من المسائل الفقهية دائما يكون هناك اختلاف يعني بين العلماء. فعلماؤنا يعني اختلفوا، منهم من قال هي الأحرف هي أحرف اللهجات للقبائل الكبرى في الجزيرة العربية، ومنهم من قال كذا. لكن يعني أكثر ما وصل إليه علماؤنا ومشايخنا أن هذه الأحرف هي عبارة عن قواعد، يعني فقالوا مثلا الحرف الأول، وهو اختلاف الأسماء في الإفراد والتثنية والجمع والتذكير والتأنيث، هذا حرف. واخد بال حضرتك؟ على سبيل المثال مثلا يقول الحق سبحانه وتعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، بالإفراد هنا، لكن هناك قراءة طعام مساكين بالجمع. هذه مثلا، هذا يسمى حرف من الأحرف، يعني مش بس الكلمة، كل الموضوع بإجماله من حيث اختلاف الكلمة، من حيث الإفراد والتثنية والجمع والتذكير والتأنيث، هذا يسمى حرف. ولذلك هو موجود فيه ما هو في الأصل، وفيه يعني هذه من الفرشيات، من الفرش. أوكي. وكقول الله سبحانه وتعالى: فأصلحوا بين أخويكم بالتثنية، قرئت أخويكم إخوتكم. واخد بال حضرتك؟ فإخوتكم بالجمع، قرئت إخوتكم بالجمع. وهناك مثلا في سورة سبأ: وهم في الغرفات آمنون بالجمع، وهم في الغرفة آمنون بالإفراد. يا سلام. ويقول الحق سبحانه وتعالى: الذين تتوفاهم الملائكة، أوكي، تتوفاهم ويتوفاهم. يتوفاهم الملائكة. نعم. نعم. واخد بال حضرتك؟ فهذا مثلا، هذا يسمى حرف، وهو يسمى اختلاف الأسماء في الإفراد والتثنية والجمع. الثاني اختلاف تصرف الأفعال، اختلاف تصرف الأفعال من ماضي ومضارع وأمر، كقول الله سبحانه وتعالى: ومن تطوع خيرا. ومن تطوع هذا صيغة الماضي، وفي قراءة ومن يتطوع خيرا بصيغة نعم المضارع. بارك الله فيك.
وقول الله تبارك وتعالى قال ربي يعلم القول في السماء والأرض، جاءت بصيغة الأمر قل ربي يعلم القول في السماء والأرض. يا سلام. نعم، هذا أيضا يسمى حرف. هذا الحرف اللي هو إيه؟ اللي هو اختلاف تصرف الأفعال من ماضي ومضارع وأمر. واخد بالك؟ في سورة مثلا الأنبياء قال رب احكم بالحق، وفي قراءة ورش قل رب احكم بالحق أيضا كذلك. واخد بال حضرتك؟ فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير، جاءت بصيغة الأمر. فلما تبين له قال اعلم أن الله على كل شيء قدير، نت أعلم، قال اعلم أن الله على كل شيء قدير. ويستقيم المعنى. طبعا يستقيم المعنى سبحان الله. ولذلك أستاذ أحمد احنا ماذا ذكرنا؟ قلنا أنه يأتي القرآن مفصلا بعضه بعضا أولا، يعني لا حينما يأتي الإنسان. ولذلك أنا أقول الذي يريد أن ينشغل بتفسير القرآن الكريم عليه أن يعني إن لم يكن يعني متمكنا حتى على الأقل في القراءات العشر الصغرى والكبرى، على الأقل أن يقرأ ولو مرة واحدة كل قراءة على يد شيخ، حتى ولو بالإقراء، حتى يدرك هذه المعاني. أو على الأقل حينما يأتي للتفسير لابد أن يقرأ مثلا من مصحف، في بعض المصاحف يعني فيها الجمع بالقراءات العشر، ممكن يقرأ من هذه المصاحف حتى يستقيم المعنى قبل أن أنا أتكلم عن الباحث ليس عن الناقل الذي مثلا يفتح كتاب الإمام ابن كثير، تفسير الإمام ابن كثير أو القرطبي أو الطبراني، ثم يقرأ ويفسر للناس. أنا أتكلم عن من يريد أن يشغل بهذا العلم. الحرف الثالث اختلاف وجوه الإعراب، مثل ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولا تسأل يعني أنت لا تسأل عن أصحاب الجحيم. في قراءة ولا تسأل، فجاءت اللاء الأولى لا نافية، يعني أنك لا تسأل يا محمد عن أصحاب الجحيم. إنما في القراءة الأخرى جاءت اللاء ناهية. ناهية نعم. قالوا لا تسأل عن أصحاب الجحيم. واخد بالك؟ فهذا تصرف إعرابي، وهذا حرف ثالث. هذا الحرف الثالث وهو الاختلاف الإعرابي أو التصرف الإعرابي. نعم. أما الاختلاف الرابع هو في التقديم والتأخير، كقول الله سبحانه وتعالى وقاتلوا وقتلوا، في قراءة وقتلوا، قدم قتلوا على قاتلوا. فقاتلوا الأول وقتلوا، وبعدين وقتلوا وقاتلوا في سورة آل عمران. في مثلا تقديم الحروف، بعض الحروف بعضها على بعض، ختامه مسك في قراءة فجاءت ختاء، جاءت الألف بعد التاء، ختامه مسك. في قراءة جاءت الألف قبل التاء، قال خاتمه مسك. واخد بال حضرتك؟ هذا حرف رابع. الحرف الخامس يسمى بالنقص والزيادة. يعني ايه النقص والزيادة؟ مثل قول الله تبارك وتعالى وسارعوا في سورة آل عمران وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، قل بحذف الواو، سارعوا من غير الواو. في بعض القراءات سارعوا من غير الواو. واخد بال حضرتك؟ هو في سورة الشورى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم، فقرأت بما من غير الفاء، يعني في قراءة حفص فبما كسبت أيديكم، في قراءات أخرى بما كسبت أيديكم من غير الفاء. قال يا بشرى هذا غلام، في قراءة يا بشرى هذا غلام بزيادة الياء. فهذا حرف من الحروف. فقد تجد بعض الأئمة يتفقون هنا، يعني مش كل الأئمة بيكون ماشيين مع بعض، يعني مثلا ما راحوش اتفقوا مع بعض مثلا احنا أهل الكوفة هنقرأ عشان احنا كوفيين لا، إنما هي جاءت القراءة حسب ما أخذوا من مشايخهم ومعلميهم. عندك الاختلاف السادس هو الاختلاف بالإبدال، أي جعل حرف مكان حرف. في سورة يونس مثلا هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت، تبلو تاء باء. بس في قراءة أخرى تقول هنالك تتلو. يا سلام. وهنا يظهر المعنى في التفسير. نعم. يعني واحد يقول لك تبلو كل نفس ما أسلفت، يعني يوم القيامة. فلما تقرأ هنالك تتلو كل نفس، يعني أن الله سبحانه وتعالى يقول للعبد يوم القيامة اقرأ كتابك كما ذكر ذلك في القرآن الكريم، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. فلما تقرأ قوله سبحانه وتعالى هنا هنالك تتلو، فتعلم أن معنى تبلو هنا معناها أنها
تتلو، فيبلى الإنسان يوم القيامة بأنه يقرأ كتابه. فهنا يأتي تفصيل وشرح لمعنى كلمة تبلو. وأيضا في سورة الشعراء كقول الله سبحانه وتعالى: وتوكل على العزيز الرحيم، في قراءة فتوكل بإبدال الواو فاء، يعني بدل ما نقول في قراءة حفص وتوكل على العزيز الرحيم نقول فتوكل على العزيز الرحيم. وفي سورة التكوير: وما هو على الغيب بضنين بالضاد، في قراءات تقول وما هو على الغيب بإبدال الضاد ضاء، بقوله وما هو على الغيب بضنين. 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 الاختلاف السابع هو اختلاف اللهجات، اللي هو فيه يعني اللي احنا تكلمنا فيه عن الأصول بالإبدال، يعني لله ما في السماوات وما في الأرض، لله ما في السماوات وما في أرض. الأرض. بالوقف للإمام حب. وهكذا من ذلك، يعني من باب الإدغام ومن باب ال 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 الإدغام والإخفاء وغيرها من اللي هي احنا بنعرفها من في قراءة حفص، اسمها بأحكام التجويد العادية يعني. هذا الحرف الثالث اللي هو حرف اللهجات، اللي هو العلماء تكلموا، بعض المشايخ أو بعض العلماء تحدثوا على أنه هو أصل الحروف السبعة اللي هي اللهجات العربية. لا، هو الأصل أن لهجات القبائل العربية هو حرف واحد. كما ذكرنا أهل مكة ما كانوا يقرؤون الهمزة أو ما كانوا يقولون بالهمزة، كانوا يقولون بتسهيلها الأرض. فاطر الأرض. فكانوا يقولون مثلا والإبل، ما كانوش يقولوا والإبل، كانوا يقولوا والإبل. واخد بالك؟ احضر مثلا الأحصنة والإبل، ما كانوا يقول احضر الأحصنة والإبل. فكان أهل مكة يسهلون مثلا يسهلون الهمزة. نعم. نعم. بارك الله فيك فضيلة الشيخ. وفيك بارك فضيلة أستاذ أحمد. الشيخ، يعني والله تنورنا بنورك الجميل يا أخي، وجزاك حبيبي، الله الله خير. يرضى عليك ويبارك فيك. والله نحن نسعد دائما حينما يعني نشارك أحبابنا من أهل أريتريا يا يعني سلام هذه يا اللقاءات سلام يا المباركة. الله يسعدنا سلام. وإياكم يا وهذه رب. الحلقة بالمناسبة يشاهدها العالم كله بحمده تعالى. الحمد فضيلة لله. الشيخ، كما تعلم الله سبحانه وتعالى فرض علينا الخمس صلوات، نعم. ومن الخمس ثلاث منها جهريات، نعم. ثم تأتي الجمعة بجهرها، نعم. وصلاتي العيد والتراويح لمن أراد. أعتقد لا بد أن تكون جهرية كلها، أليس كذلك فضيل الشيخ؟ طبعا التراويح الجهرية، نعم، نعم الحمد تراويح. لله. ولذلك إذا رأينا الصلوات في معظمها جهرية، في معظمها جهرية، ولشيوخنا كما تفضلت يعني الأئمة المتفقهين في القراءات، أحيانا يعني شخص عالم ما يقرأ بقراءة معينة، إن لم يكن لدينا نحن ك ك ك كمؤتمين، يعني إنما جعل الإمام ليؤتم به، نعم. المصلون أعني. وقد يكون المصلين خمسة سبعة عشرة آلاف مئات، وقد يكون مليون مثلا أو ملايين، نعم. يعني كما في الأيام كما في الحج الحج وهكذا. يعني. نعم. نعم. أيوة، كما في الحج. المصلي هذا الذي ليس فقيها بعلم القراءات، أو يعرف أن هنالك عندما يقرأ الإمام عليهم غير المغضوب عليهم، غير المغضوب عليهم. نعم. عليهم عليه عليهم عليهم. نعم. عليهم، فيمكن المصلي يقول هذا الرجل يلحن، فيقوم يدخل عليه بالإصلاح، وإذا قال الصراط المستقيم مثلا، يعني نعم. كما نعم. تفضلت. هذه المسألة تأتي أعتقد أهمية تفقه الناس والتعلم على هذه القراءات أو معرفتها، حتى لا تشوش على الإمام يعني. نعم. نعم. وممكن، فهذه المسألة أعتقد من الضرورة من فقه المسلم، لأنه هو مأمورون أن ندخل المساجد وأن نكون مع الإمام نستمع، نعم. جعل الإمام ليؤتم به. فمثل هذه المسائل فضيلة الشيخ، أنا أشعر كأنه أحيانا برضو تصادفنا في بعض الأئمة هم يقرؤون، واحد يحاول يصلحه يعني، نعم. فتحمل عليه تشويش. فأنا أقول من الضرورة أنه المسلم الفطن بيدينه والمهتم عليه على الأقل يعرف أن هناك قراءات، وحتى لا يشوش على القراءة. ليتكم علقت لنا في هذه المسألة. بارك الله فيك زعما. هذه مسألة مهمة جدا حقيقة. وأنا أرى يعني في نقطتين أساسيتين في هذه المسألة. النقطة الأولى هي ما هو الحل إذا كان الإمام يريد أن يقرأ بقراءة مختلفة عن أهل بلده.
خصوصا. شوف يا أستاذ أحمد، قبل ما يعني أجيب على هذه المسألة أقول، يعني حينما كنا ندرس في الأزهر كان مشايخنا يعني رضي الله عنهم الله. يقولون الإمام البارع أو الإمام الناجح أو الإمام الفطن هو الذي يعلم المستوى الثقافي والعلمي للمصلين والمؤمنين من خلفه. يا سلام. فيعني ما يستطيع الإمام أن يصلي، مثلا الإمام الذي يصلي في مدينة كبيرة مشهور فيها مثلا اختلاف القراءات وينتشر فيها مدارس القرآن الكريم بالقراءات العشر وغيرها، مع رجل مثلا يأتي من قرية أهلها كلهم فلاحون مثلا قليل العلم، ليس عندهم مدارس حتى لقراءة حفص. فيأتي مثلا الشيخ يكون متفزلكا مثلا كما نقول بالمصري، فيأتي أمام الناس بدون مقدمات، هذه حقيقة يعني وفيها مسألة فقهية يعني. فيأتي أمام الناس فيكبر يقول الله أكبر، ويقرأ مثلا بقراءة مثلا خلف سوري مثلا عن الله. حمزة مثلا، فيقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طبعا يعني أنا أعطيك مثلا مثال، بأهل مصر يعني يظنون أن الرجل هذا يعني يتكلم كلام قبيح يعني في هذه نعم. يعني حاشا لله يعني في هذه القراءة يعني أو كلام غير لائق في هذه القراءة، فقد يقومون عليه، يعني قد يقطعون الصلاة فعلا ويسبونه ويفعلون ما يفعلون، نعم. لأنه قد يكون أهل القرية على غير دراية. فإن لم يكن الناس مهتمين بهذه المسألة، أنا أرى أنه ليس من الواجب على الإمام أن يشغلهم ويخرجهم عن طور الخشوع يا بإظهار قراءة مختلفة تضيع عليهم الخشوع والإتقان في صلاتهم. أما إن كان من أهل مدينة، يعني حتى لو بالتنبيه، يعني مثلا يأتي الإنسان يقول يا أهل قريتي يا طيبين، أنا إن شاء الله سأقرأ اليوم عليكم مثلا بقراءة السوسي مثلا، واخد بالك، أو بقراءة البزي مثلا، أو قنبل مثلا عن ابن كثير، فيبدأ يقرأ، فيبدأ الناس يقولوا يعني حتى وين نبه يعني، فيبدأ الناس يعني ايه يعني يظنون انه يتظاهر، او انه يعني مثلا زي ما بيقولوا بالانجليزي يعني شو اوف، واخد بالك يعني واخد بالك ف فيكون بذلك اخرجهم من طور الخشوع واخد بال حضرتك، وحتى انه يوصلهم الى غيبته والى الظن فيه وغيره. فحكمة الامام الا يفعل ذلك في مكان فيه تواضع في العلم. أما إن كان في مدينة وأهل مختصين بالعلم مثلا وجامع مشهور أنه فيه حلقات قرآن وإقراء، لا أقول الإمام لا بد أن يفعل ذلك حتى يري الناس أنه ما أدرسكم إياه، نحن الآن نتعبد الله سبحانه وتعالى به. ممدوحة لأنه له. صحيح يعني حتى الإمام في القرية لو فعل ذلك هي قراءة صحيحة، بس أنا أقول يعني الأفضل أن لا يفعل. أنا لا أقول حرام، لكن أقول الأفضل أن لا يفعل من حتى فقه الإمام لا يعني. يخرج نعم. الناس من شعور من خشوعهم لله سبحانه وتعالى ويجعلهم يفكرون ولا يفعلون. اما الذي عنده مسجد يشتغل بهذه المساله، لكن الافضل ان ينبه، يقول ان شاء الله اليوم نصلي ان سنقرأ. شاء الله بقراءه ورش، بقراءه قالون، نصلي ان شاء الله العشاء بقراءه كذا. حتى هذه مساله القراءه في الصلوات اختلف فيها العلماء، منهم من قال انه لابد ان تكون الصلاه كلها بقراءه واحده، ومنهم من اجاز ان تكون في كل ركعه قراءه. يعني بعض العلماء أجاز أن الركعة الأولى تكون بقراءة معينة، يعني إذا أحب الإمام، والركعة الثانية تكون بقراءة أخرى. لكن صراحة جمهور العلماء على أنه لا بد أن تكون الصلاة كلها، لأن الصلاة شيء واحد. يعني صلاة الظهر أو صلاة مثلا العشاء، خلينا نتكلم عن صلاة جهرية، المغرب والعشاء هي صلاة مغرب. فجمهور العلماء على أنه لا يجوز تغيير القراءة في الصلاة الواحدة، جمهور واخد العلماء. بالك. يعني الجمهور على ذلك، نعم. لكن برضه هناك آراء معتبرة أنه يجوز في كل ركعة. يعني أنا لو صح لي أن يعني أنا أحيانا أفعل ذلك يعني هنا بالنسبة، لكن أنبه أقول إن شاء الله سأقرأ مثلا في العشاء، فصراحة حينما أفعل ذلك لا أصلي في كل ركعة بقراءة، أصلي بقراءة واحدة، يعني نعم. حتى لا أعود إلى حفص. يعني حتى لما أقرأ مثلا إذا أنا في صلاة المغرب أو العشاء إلزاما علي أن أقرأ هكذا، أنا أخذ هذا الرأي أنه إلزاما علي أن أقرأ حتى الفاتحة سرا
بقراءة ورش مثلا، إذا قرأت بقراءة ورش في الركعتين الجهريتين. فهذا أمر لابد أن ينتبه إليه الإمام، يعني الإمام، كما نعم. ذكرنا، أن يكون الإمام فطنا، أن يكون ذكيا، أن يكون يعني حكيما، يعني وهو يتعامل مع المصلين. ف نعم، نعم. ويعني وبرضه نرى الحمد زادنا لله يعني، ذلك الأمر نعم. منتشر، لذلك الناس تتوقع هذه القراءة ويحبون أن يسمعون الآن الحمد لله قراءات مختلفة، لكن بشرط أن ينبه الإمام إن لم يكن الناس معتادين على ذلك منهم. جزاكم الله خير فضيلة الشيخ. وأنا كنت أود أن أسألك هذا السؤال الانتقال من قراءة إلى قراءة في صلاة واحدة. أما في القراءة العادية مثلا، يعني كما يقرأ في العزاءات مثلا، نعم. الشيخ في مصر وعندنا في إريتريا برضو يقرؤون القرآن الكريم في العزاءات في السرادق يعني. نعم. هل يجوز الانتقال من قراءة إلى قراءة؟ هو طبعا يعني يجوز، العلماء أجازوها، وبرضه منهم من أجازوها يعني من خلينا أقول برضه الجمهور على أنه قالوا أنه لابد أن تنتهي الآية. مم. يعني منهم من قال أن ينهي الشيخ أو القارئ الآية بقراءة ثم يعيدها بقراءة. ومنهم من قال الجملة ذات المعنى، أن مم. يقرأ الجملة ذات المعنى، واخد بالك؟ يعني مثلا حينما يقول مثلا يقرأ مثلا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. ورش يقرأ سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، يقف مثلا على الأقصى بتوسط الإمالة، مم. يعني مع تسهيل الهمزة مثلا. ف فقالوا يقرأ فيسكت. يعني منهم من قال الآية كاملة ثم يعيدها، ومنهم من قال أنه يقرأ الجملة المفيدة، الجملة في الآية لو كانت الآية طويلة يقرأ الجملة المفيدة ثم يعيدها. ومنهم من أجاز، يعني ونجد كثيرا ذلك في القراء الكبار في مصر، عبد يعني الباسط عبد الصمد رحمة عبد الله عليه. الباسط والشيخ مصطفى اسماعيل والشيخ محمد صديق المنشاوي. يعني أنا أذكر من القراءات الجميلة التي يعني منشاوي، نعم. أذكرها للشيخ المنشاوي، يعني يقرأ في نفس واحد في سورة العلق. يقول رضي الله عنه، يعني يقول اقرأ باسم ربك الأكرم، اقرأ باسم ربك الأكرم، اقرأ باسم ربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. قرأها كلها في نفس واحد بهذه الطريقة وهذه الكيفية، في واخد في بالك؟ في في آية أخرى. فجمع 4 قراءات، جمع التسهيل للإمام ورش، وجمع وقرأ معها الوقف على الهمز للإمام حمزة بقارئيه، وذكر فيها الإدغام الكبير للإمام السوسي في علم بالقلم. فقرأ فيها 4 قراءات مختلفة في نفس واحد، واخد بال حضرتك؟ ف نعم، نعم. فيعني أجازها بعض العلماء مع الكراهة، يعني ما فيهاش حرمة، لكن أجازوها يعني مع بعضهم أجاز مع الكراهة، وبعضهم أجازها على حتى الإطلاق. خارج الصلاة. إذا نعم. حتى خارج الصلاة، أم هذا الحديث لا لا، هذا أنا أتكلم خارج الصلاة، لكن الصلاة لا تجوز، لا تجوز؟ لأنه أصلا في الصلاة الأمر الفقهي في الصلاة بعض الخشوع. العلماء على أنه لا يجوز التكرار في الآيات. يعتقد بعض المصلين هذا يعني أمر يعيبه الفقهاء المعاصرين على بعض القراء، يعني خصوصا في رمضان، فيبدأ يعيد الآيات علشان يعني واخد بالك. تعرف طبعا أنت في بعض الأمور أن بعض الأحيان يكون القارئ مثلا حابب يعني يطلع كده بالشيء علشان يكون مميز فيه، واخد بالك. فيبدأ يعيد ويزيد في نفس الآية، يعيد ويزيد ويبكي الناس ويعمل كذا. فعاب بعض العلماء، أو يعني بعض العلماء لم يجيزوا، مش حكاية يعيبون، لكنهم لم مش شعر يجيزوا. يعني. نعم. الشاعر يستطيع، الشاعر يعيد البيت بيتين مثلا لأنه نعم. يود أن يحدث لذة فنية. إنما هذا القرآن هو خشوع يعني نعم، وتلاوة، شخص خشوع وتدبر. يتدبر وشخص ما يعني هكذا نعم. فإعادة. فهو نعم. في القراءة خارج الصلاة هي فيها الخلاف الذي شرحناه، لكن في الصلاة في الصلاة. بالإجماع
لا يجوز هذا الفعل. يعني ما ينفع أعمل كده في الصلاة مثلا. يعني مثلا لو حبيت أجمع الفاتحة مثلا، أقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأعيد باقي القراءات في الآيتين الأخرى. لا، في القرآن في الصلاة أكيد لا يجوز. يا سلام، نعم. أكيد في الصلاة لا يجوز. لأنك لأنه ستخرج هذا تخرج المأموم. الناس، أخي، مباشرة تخرج نعم، الناس نعم. من الخشوع وهم والتدبر في وهم الصلاة. الناس جاهزين يخرجوا، سبحان الله، واحنا جاهزين أن نخرج نخرج هذه الأيام. هو الإمام أصلا بيخرج من غير شيء يعني ما. فكفاية اي والله سبحان والله الله، فضيلة نسأل الشيخ، الله العفو الحديث معك والعافية. ذي شجون، بارك الله فيك. الله يرضى عليك أستاذ أحمد. طبعا نحن هذا العلم، علم القراءات، يعني عملنا مقدمة نقدر نستطيع أن نقول، نعم. وأعتقد هنالك في جعبتكم فضيلة الشيخ الكثير بارك الكثير الله فيك. الذي ينبغي أن نتحدث عنه. فإن شاء الله نحن نكون على موعد آخر معكم إن شاء الله، بإذن الله تعالى. فتتحفوننا وتفيدونا إن شاء الله بما ترونه مهم جدا في هذه القراءات العشر، بما بارك لم الله فيك. نتطرق إليه الآن، لأنه دائما البرامج والحلقات محكومة بزمن، نعم. والونسات دائما المفيد محكوم به، والغير ذلك الحمد لله. الناس الحمد لله. الحمد بتتحدث لله. بالساعات يعني. وجزاك الحمد الله خير لله. يا شيخنا. بارك الله فيك يا أستاذ أحمد، وعزك الله، وبارك الله في السادة المشاهدين. أسأل الله سبحانه ولنا وتعالى عودة أن في ينفعنا هذه في وإياكم. هذا العلم إن شاء الله. يا رب يا رب ينفعنا وإياكم إن شاء الله. لكن أنا أقول هو علم جيد، نعم. علم شيق، علم جميل. يا سلام. وأنا لا أخفيك وماتع، قولا. ماتع والله فيه ممتع، متعة والله يا أستاذ ولذة. أحمد علم ممتع. وأنا لا أخفيك قولا، حينما كنت أدرس يعني القراءات العشر كنت أشعر حقيقة يعني، والله كنت أشعر بفخر. والله أخي، يعني الإمام الشاطبي يقول: هنيئا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. يعني سبحان الله، قارئ القرآن يعني سبحان الله عليه ملابس، وعلى والديه حتى ملابس من الحلى ومن الديباج ومن الذهب، يلبسه الله يا سبحانه سلام. وتعالى، يلبسهم تاج الوقار يوم القيامة. سبحان الله. والله وهناك وخاصته. الكثير والجميل من القصص يعني في خصوص القراءات إن والقراء. شاء الله سنتطرق إليها في فإن شاء الحلقة الله القادمة إن شاء نتطرق الله. إليها بإذن الله تبارك ونقول وتعالى. بكل اعتزاز وفخر أيها المشاهد الكريم، هذه اللغة العربية التي أنا أعكف على الحديث بها ولها وفيها، هذه الحلقة رقم 228، وإن شاء الله نوصلها إلى الآلاف. هذه اللغة العربية هي لغة غنية وممتعة وماتعة، والفضيلة الشيخ على علم باللغة الإنجليزية، وهنالك من يسمعنا علينا أن نعتز بأننا نتحدث العربية. أيها المشاهد الكريم، هذه لغة شريفة ولغة غنية، فافخر عزيزي المشاهد إذا كنت من المتحدثين بها. كما قال الشاعر فضيلة الشيخ: لا تلمني في هواها، ليس يرضيني سواها، لست وحدي أفتديها، كلنا اليوم فداها، نزلت في ظل نفسي وتمشت في دماءها، لغة الأجداد هذه رفع الله لواها. أيوة هكذا والله. يعني. رحم الله الشاعر، أعتقد شوقي، أو ربما إنه من الوادي، من شمال الوادي، والأودية بيننا كثيرة. فضيلة الشيخ، بماذا تود أن تختم لنا بالذات في أهمية هذه اللغة وجمالها، ونحن كنا نتحدث عن القراءات في القرآن الكريم؟ تفضل فضيلة الشيخ، واختم لنا الحلقة بإذنه تعالى. بارك الله فيك. يعني أختم يعني هذه الحلقة بوصية. يعني ورد عن أحد الصالحين يوصي ولده، فقال له: أي بني، حينما تحفظ القرآن فيجب عليك
أن تحفظه بإتقان، عليك بالإتقان. قال إذا حفظت القرآن فعليك بالإتقان، فإن السائل يوم القيامة هو الله، وإن الجائزة هي الجنة. فكما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: قارئ القرآن المتتعتع فيه له أجران، وقارئ القرآن أو كما قال صلى الله عليه وسلم: قارئ القرآن وهو عليه شاق، أو المتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. وقارئ القرآن الماهر به مع السفرة الكرام البررة يوم القيامة. فالقرآن هو حبل الله المتين، ليس يعني. ومن الأمور التي يحب أن أختم بها أيضا، حيث أنك أستاذ أحمد ذكرت موضوع العزاءات وكيفية القراءة في العزاءات، يقول أحد علمائنا، يقول: العجب العجاب أن الناس قد اتخذوا القرآن للمآتم، مع أن القرآن هو كتاب حياة. يا سلام. أي أن القرآن الكريم هو دستور حياتنا، وهو الكتاب الذي نظم الله سبحانه وتعالى به حياتنا وجعله دستورا نعم. حتى تستقيم به الحياة كلها. يعني وصيتي أوصي بها نفسي أولا، وأذكر نفسي وأذكر أحبائي المستمعين والأخوات الفضليات المستمعات، أن نعكف على كتاب الله تبارك وتعالى، وأن نجدد العهد مع الله ومع كتابه، بأن نعود إلى كتاب الله راشدين، وأن نعلم أن في كل مرة نفتح فيها المصحف وكتاب الله أننا نستزيد من الخير لأنفسنا. وختاما أقول كما قال شيخي رحمة الله عليه، يقول، يحكي حاكيا عن شيخه، يقول: كان شيخه قبل أن يأتي ليحاضرهم في جامعة الأزهر، ويحكي عن الشيخ محمد أبو شهبة رحمة الله عليه، يقول: كان يقرأ 4 أجزاء من القرآن الكريم بعد الفجر حتى يستطيع أن يأتي فيتحدث بلغة عربية فصيحة طلقة وهو يحاضرنا. قال: اليوم الذي لا يقرأ فيه يأتي وكأنه يتلعثم. سبحان الله. فهذه وصية، أنه كل من أراد أن يشتغل باللغة العربية فلن ولن يجد أعظم من القرآن العظيم ليرشده ويدله على جمال اللغة وعلى فصاحة هذه اللغة العظيمة. فأسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. اللهم آمين. إن شاء الله. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. بارك الله فيك فضيلة الشيخ مصطفى حسن، إمام وخطيب مسجد دار السلام في مدينة ميلبورن ولاية فيكتوريا بأستراليا. تحدثت إلى مشاهديك الكرام في قناة سلام الإعلامية المباركة، ومنها أنا أحمد شريف أحييكم معد ومقدم هذا البرنامج، وتحياتي مقرونة بتحايا الزملاء الفنيين والإداريين والمخرجين وشيوخنا الأفاضل، جزاهم الله خيرا وإحسانا. سنلتقي وإياك حين ميسرة وحين ميسرة إن شاء الله. فضيلة الشيخ مصطفى حسن، أنا سعدت وتعلمت وأفدتنا كثيرا، ولكم أجر المشاهدة أيها الإخوة والأخوات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام.